يصير اذا خليت السمكة اللاصقه على جسمك. قبل لا نبدا المقطع، حط لايك ومتابعة حتى الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس، ويلا نبدا. هاي السمكة تحب تلزق على الكائنات البحرية الثانيه. خل اعرفكم عليها اول مرة شنو هي. هاي السمكة اسمها سمكة الليمورا، شبيهه للقرش بس شكل مي صغير، وعندها جزء مسطح فوق جبهتها يساعدها على الالتصاق بالحيوانات الثانيه، الحيوانات البحريه. هاي السمكة لزقه، يعني على الرغم انه الكائنات البحرية تاكلها بس هي تبقى تلزق بيها. اذا تعرف كائن بشري مثل هاي السمكه، سوي له tag، قل له تعال شوف روحك يا لزقه. هاي السمكة شو تسوي؟ كسلانه، ما تحب تتحرك، مقضيتها نوم. لما يجي كائن بحر وتريد تنقل من مكان الى اخر تتعاجز، شو تسوي؟ تلزق فيه وهو ينقلها وتقضي الطريق كله نوم. شنو راح يصير اذا لزقت على جسمه؟ طبعا هي عندها اشواك بسيطة تساعدها على الالتصاق بجبهتها، بس ما راح يصير يعني بيك شيء مؤذي، مجرد تلزق وتقدر تشلحها حالها حال لزقه الجرة وبس. لهنا وصلنا المقطع. اذا عجبك المقطع حط لايك ومتابعة حتى تشوفنا فيديو جديد ان شاء الله، وبس.